هل تريد أجرا بلا انقطاع؟ هل تريد بركة مالك؟ للمساهمة من خلال حسابك في مصرف الراجح بعد دخولك للمباشر اختر التحويل، ثم اختر أمر مستديم، الجمعيات الخيرية، ثم اختر مكاتب الدعوة وتوعية الجاليات. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بتندحة. اكتب المبلغ، اضغط التالي، ثم اختر الفئة كل شهر، واختر اليوم 28 من الشهر الميلادي، وحدد مدة البداية والنهاية، وأخيرا تأكيد الطلب. وبعد ذلك أرسل صورة التحويل عبر الواتساب على رقم الجمعية 0555911830. أجر عظيم ودعوة إلى الله بجهد يسير.